فويل للذين فويل للذين فويل للذين فويل للذين فويل للذين ويل للذين يكتبون الكتاب الكتاب فويل للذين فويل للذين يكتبون يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل للذين فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم
ويل لهم ويل لهم مما يكسبون. مما يكسبون. Yes, beta, you read. الذين يكسبون الكتاب